لا دي بتاعت لما لا ما حدش بيحب قوي غير لما يتجرح قوي. ما تتكلمش غير لما الاغنيه تخلص. دي دول شاهين صح؟ ما مش عارفين. لا دي كارول سماحه، اصل انا مش في أيوة. ايوه يا عم دي دول شاهين في ويجا. استنى بس إجابة؟ استنى بس انا قلبي ليه حاسس ليك فرصه ممكن تسمعها تاني. دي معروفه جدا يا جماعه. ايوه هو ده الفيلم بتاع مصطفى شعبان ومنى زكي ده. انا قلبي ليه حاسس دي معروفه جدا. انا هزعل من نفسي قوي، انا هزعل من نفسي قوي. صدقني خلاص صدقني ما كنتش اعرف. ايوه هي دي. ايه دي بقى؟ ده مش احلام عمرنا بتاع مصطفى شعبان ومنى زكي اللي هو الفيلم بتاع الحصان ده بتاع انا عايز اجابه لا دي بتاعت لما لا ما حدش بيحب قوي غير لما يتجرح قوي. مش صح؟ اسمه ايه الاجابه؟ اسمه احلام. لا ما اسموش احلام عمرنا. انا عايز اجابه. يا عم بتاع الحصان انت عارفه لما كان ياسر فرج عامل